اسمعي من خالتي واسمعي بنت خالتي، بدي تركزوا معاي في هذا الفيديو مليح مليح، لأنه هذا الموضوع ياما ناس ضاع شرفها وتمرمطت كرامتها في الأرض بسببه، فركزوا معاي الله يسعدكم. دخلتوا على البيت راجعين من الشغل، الكيتو بنتظركم في الصالون مندوب مبيعات ومندوبة مبيعات من واحد من الشركات جايين يقدموا لكم عرض. مين قاعد معاهم على بال ما انت توصل؟ أطفالك الصغار، بناتك مراهقات صبايا. دخلت انت قلت السلام عليكم اهلا وسهلا فيكم، بس الله بيعينكم على بين ما اعلق الجاكيت وارجع لكم عشان اسمع عروضكم. تمام. رجعت انت على الصالون، لقيت مندوب المبيعات الشاب ومندوبة المبيعات الصبية قدام اطفالك وبناتك ببوسوا ببعضهم، ومش بس ببوسوا ببعضهم، واطفالك وبناتك الصبايا أو أخوتك الصغار وخواتك الصبايا أو بناتك وولادك صافنين فيهم ومنبهرين باللي بيعملوه. إيش رد فعلك راح يكون وإيش رد فعلك راح يكون؟ راح نشوف بعد البوم. وهسه يلا على الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي، سبق قلت لكم إنه لو شفتوا شعر هيك طاير فهذا من القط هامسي تبعي مغلبني في موضوع الشعر، فسامحوني لو شفتوا هون ولا هون. لو أول مرة بتشوفوني فأنا حسان بدران، حابب أخبركم خبر ممكن بتعرفوه ممكن لا. يوتيوب وفيسبوك بكلنا إحنا صناع المحتوى، إني أنا ما بقدرش أميز الفيديو هل هو مفيد أو هل هو يستحق النشر ولا لا إلا من خلال عدد اللايكات اللي بتيجي عليه. مع الأسف الشديد مضطرين إن نلاحق العيار لباب الدار، فياريت لو نعطي لايك للفيديو هسا قبل لا ننسى، وخلينا أكملكم الموضوع. رد فعلك إيش راح يكون؟ أنا راح أخبرك خبر ممكن يكون لك صادم. هذا الموضوع يتكرر في ممكن نقول 80% من بيوت الناس المحافظين. أوبا، كيف يعني هاي؟ يعني تقدر تقول لي إيش الفرق بين إني أنا أدخل على البيت فأجد بناتي وولادي أو خواتي وأخوتي الصغار قدامهم اثنين ببوسوا بعض على الكنباي أو في الصالون نفسه على التلفزيون؟ إيش الفرق؟ أنا ممكن أقول لك الفرق إنه اللي ببوسوا بعض على الكنباي عندي في البيت على المقعد في الصالون أهون بكثير. يعني يا ريت كل إشي واقف على هاي. اللي في التلفزيون في المسلسلات هذول أخطر بكثير. أقول لك ليش؟ في موضوع البعض ممكن ما بيعرف فيه والبعض ممكن بيعرف فيه. هل تعلم إنه صناع الأفلام والمسلسلات بيكون معهم طاقم مختصين نفسيين بيعرف كيف يوصل الفكرة ويقنعك باللي بدك إياه؟ هل تعلم أن الموسيقى كانت زمان عبارة عن ناس تغني ومجالس لهو، بينما اليوم أصبحت علم كامل أنت بتدرسه عبر 4 سنين و5 سنين و6 سنين في الجامعة؟ هل تعلم أنه هذا العلم يعتمد على علم النفس نفس الشيء؟ هل تعلم أنه من خلال الموسيقى ممكن يقنعك في شيء أنت ما كنت لازم تقتنع فيه وممكن يتحكم في عقلك؟ هل تعلم أنه خلال تصويري لكليب لم أكن كان مع الشركة اللي قامت بتصوير الكليب مرافقة مختصة بعلم النفس، وكانت توجه الموجودين من إضاءة ومن حركات ومن تصرفات لكل الموجودين في الكليب، وهو كليب تخيلوا، على كيف إنك تعمل، كيف توقف، كيف تساوي علشان أنت تقدر تقنع المشاهد بالفكرة اللي أنت بدك إياه يقتنع فيها. تصوروا أنا كليب، هو هذا كليب أنا كنت فيه، يعني أنا اللي مثلته وهو عمل فني إلي أنا. وهو لو جيت أنت تقيسه في ميزان الأعمال الفنية العالمية كمسلسلات وأفلام تجد شيء بسيط. ومع ذلك الشركة اللي صورته كان معها مرافقة أخصائية نفسية. أما المسلسلات يا بنت خالتي ويا بنت خالتي اللي بتوصل على بيتكم فهي بيكون طاقم كامل يفكر ويخطط بناء على قواعد علمية ماشيين عليها وقوانين هم بتعلموها كيف يقدر يوصل الفكرة ويقنع بنتك وابنك باللي بده إياه. وعدد كبير لا يصدق من المسلسلات هدفها واحد، وهو إنه يقدر يقنع أختك أو بنتك مع الأسف الشديد بإنها تزني. كبير الحكي صح؟ وانا احكي هسه صراحة مستحي، ومثل ما قلت لكم سبق وحذفت الفيديو هذا قبل ما انزله لاني شعرت انه الحكي حاد.
وأنا عارف إنه بتابعوني كثير من الصغار، وعارف إنه بتابعوني كثير من الفتيات والنساء، ويعني من أهلي ومن أقاربي ومن أصدقائي، ويعني صراحة عارف الحكي ثقيل، لكن تقبلوا من أخوكم. كثير من المرات نتعجب كل العجب ومنقول هاي اللي انتشر لها فيديو مع واحد يعني بوضعية مخلة، وكان هذا الفيديو مصوره صاحب هذا الشاب أو صاحبتها مصورتها بوضعية مخلة للأدب، ما استحتش يعني العقل بيستوعبش. طب هاي اللي انتشر لها فيديو انفضحت في المواقع الإباحية، كيف وصل فيها إنها يعني ما استحتش إنها تتصور، يعني سمحت إنها تتصور بس تسرب الفيديو؟ كيف؟ أنا بقول لك كيف. مثل ما قلت لك قبل شوي، المسلسلات هاي بطريقة ذكية لا تصدق بتوصل الفكرة، والفكرة هاي كفيلة إنها توصل لبنتك المراهقة أو أطفالك الصغار أو حتى للشباب من خلال حلقة أو ثنتين بهاي القوة بيكونوا. لكن أنت تخيل إنه هاي الفكرة اللي بدهم يوصلوها أنت بتعطي مجال لأطفالك ولبناتك المراهقات تشوفها وتستوعبها 700 800 1000 مرة. شوف الضغط اللي أنت بتحط العقل تبعهم والنفسية تبعتهم فيه لعند ما إيش؟ لعند ما يتقبلوها، لعند ما إنه لما بتيجي تقع الواقعة بيلاقوها عادية. أنا بدي أعطي مثال، وهسه الحكي اللي بحكيه هو لا معك ولا مع الأمهات ولا مع أي حدا من اللي مسؤولين عن أطفالهم. أنا هسه بدي أتوجه للفتيات اللي بتشوفني. خيتي أنا بدي أعطيك مثال صغير. اليوم انت في الدار عندكم اخوك الصغير جايب حي بلاستيك، في يوم من الايام انت نازله عن الدرج هيك مش منتبهه الا الحي قدامك، اول شيء ايش بتعملي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بتخافي صح هيك، بعد ما بتطلع بعد دقايق تستوعب انها هاي الحي البلاستيك الجلد، انا حطها هون انا حطها هون، بتقولي نرموها من الشباك، انا مت من الخوف قلبي وقف منها، صح؟ ثاني يوم وانت نازله عن الدرج، نفس الدرج اللي هي موجوده، بسم الله الرحمن الرحيم، مت من الخوف. ثالث يوم بسم الله، رابع يوم بسم الله، خامس يوم بعدين فيها هاي الحيه، سادس سابع يوم، ثامن، 10 يوم، اول ما بتنزلي بتشوفيها بتزحيها بجرك. طب اليوم ال11، طب اليوم ال20. طيب أنا هسه بدي أقول لك، يوم من الأيام في أيام الصيف حي حقيقية طلعت، تعرف التعامل معها كيف؟ عادي يعني أنا شايفها كثير، فبصير أدور بدي أتصل، ببعد، بصير بدي أتصل، بدي أروح، بدي أجي، بدي أعمل. ولكن شوفي واقع الشيء كان ثقيل، مع الأيام قد ما شفتيه اعتدت عليه، أصبح لما صار واقع سهل. وكذلك أسأل الله أنه يحفظك يا رب ويحفظنا جميعا. لكن لو في يوم من الأيام حدا تعرض لك أو تعرضت لموقف سيء مثل هيك، لما أنت مش معتادي على هذا السوء تشوفيه قد الدنيا وبتعزر الدنيا وبترفضيه، لكن لما انت شفتيه كثير وتعودتي، بل بالعكس انت كل ما تشوفي هاي المشاهد، الممثلة حزينة مكسورة تشكي همها كيف إنها المجتمع مش قادر يتقبل حبها، أنه حب قصده شيء ثاني، إنها هي حامل من اللي بتحبه والمجتمع بيقسى عليها، وبحطوا لك هيك موسيقى والمشاعر، وبيجيبوا أشكال الناس اللي بتقسى عليها علشان عملت هيك عمل، كأنه أشكالهم هيك سيئين وناس مجرمين، كأنه تعاطفا انت بتصيري لا إراديا معها، مع أنه انت عارفة هاي إيش؟ هاي زانية، هاي زنت، هاي عملت كبيرة، هاي باعت شرفها ودمرت كرامة أهلها، بس تعاطفا شوي بتصيري معها. فهمتي هم بدهم يوصلوكي؟ هم مش بدهم يوصلوكي تتعاطفي معها، هم بدهم إياك تكوني مثلها وتتعاطفي مع نفسك، هذا هو طلبهم، هاي هي غايتهم. فلذلك إن كان أنا بحكي معك أو بحكي مع أي حدا أصغر أو بحكي مع أي حدا أكبر أو حتى بحكي عن المسؤولين عن البيت نفسه، انتبهوا، المسلسلات بمعظمها لها غاية واحدة، غايتها تربح، بس الربح تبعها مش من الإعلانات ومش من المشاهدات ومش من بيع المسلسل.
في جهات بتمولهم وبتعطيهم ملايين علشان يوصلوا فكرة معينة، وهاي الجهات تكسب ملايين من انشغال الناس بهاي الرذيلة وهاي الأشياء السيئة. انتبهوا، بيكون الشاب الله يكرمه يا رب جدع وابن أصل ومحرص على بيته وعلى خواته، وإذا بتمرق من قدام دارهم سيارة مرتين ثلاث، ماله هذا؟ شوف لي هذا شفته كثير بيروح وبيجي، شوفي هون، لا وبوقفوا أبو الشباب محتاج شيء، في شيء جدع خلص، ما بدوش حدا يتعرض لخواته ولا شيء، بس ابن خالتي الدنيا تغيرت. شوف في البيت هذا اللي بيتمرك الماكسيموم تبعه كان بده يشوفها من الشباك، هذا إذا كان هو مر عشان هيك، هذا الماكسيموم. لكن جوا في الصالون في ناس بتقول لأختك قاعدة إذني، بتقول لأختك اعملي أفعال اللي توطي راسك وراس العيلة. انتبه جوا قبل برا، كل الاحترام لانتباهك برا، ولكن أنا بقول لك انتبه جوا، بتسللوا لنا قاعدين لداخل البيوت. بدي أعطيك مثال صغير قبل لا أقرأ هالآية، بس بدي تركز معي. أنت رحت عند جماعة، صفيت سيارتك ونزلت، سيارتك كانت واقفة قريبة من بيت جيرانهم، وانت جاي تطلع في السيارة اجا جارهم قال لك معلم شو اخبارك؟ الحمد لله الله يسلمك، افضل ما توقفش السيارة هون اخرى مرة علشان ما يصير لهاش اشي، وبلاش حدا يأذي لك اياها او يخشطها او يحركها او يحركك وانت فيها، فاحسن ما توقفهاش هون لا يصير لها شي. بالله عليك هاي بكت نصيحة؟ انت شايفها هي كانت نصيحة ولا تهديد؟ انت ايش حاسس؟ تهديد. شو اللي بلاش حدا يجي يضربها ولا يحركها ولا يحركك فيها؟ تهديد. دهاش يعني هاي بدهاش واحد مشكلجي يعني فايت بقصص كثير في حياته والله عرفها، لا، اشكرا واضحة هاي تهديد. طب اسمع هالآية وقول لي اذا هي تهديد ولا نصيحة. اسمع: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. بعد هذا التهديد انت ايه يعني؟ في مجال للعب؟ والله لو ما في آية غيرها في القرآن تحكي عن المسؤولية والتربية وأهل البيت لكفت. شرفنا وكرامتنا وحفاظنا على بيوتنا مسؤولية، مش بالكيف. يعني مش أنا يا سلام ما أروعني أنا وأنا حافظ على بيتي، لا يا حبيبي، أنت مجبور تحافظ على نفسك. هاي حطها براسك قاعدة. أصدقائي بتمنى إنه عن جد أنتم مش شايفين إن هيك بكسة، أو عن جد والله بتمنى إني ما بزيدها عليكم، بس يعني مرات في مواضيع اللي هي بزبطش الواحد يسكت عنها. يعني حقيقة بتشوف الناس قدامك بتضيع، بتشوف حقيقة والله يعني عدد مش طبيعي لفيديوهات مسربة وبنات يعني بتتبهدل وأسر بتتبهدل. خليها على الله. فلذلك الواحد بحس انه مسؤولية لازم يحكي. تنسونيش من دعائكم. بدي اذكركم علشان يوتيوب وفيسبوك وهالشلة هاي تعتبر الفيديو مفيد تعطوا لايك له. استنوني في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.